سالفتهم تطول ذول اللواعي. اخ يابي. ها شو حاجة ما مطيق. يلا. غير ثاني. هسه يطبون ويانا اثنين وليفلهم 1000. لا كون شنو يطبون ويانا 30 واحد. هيك يصير غلط بالسيرفر يطب 30 واحد. شنو الزومبي اللي يطلع لنا؟ احط ال reload مالت الطلق على ظهري واركض. بس اي بابا هسه، بابا هسه روح الماما، روح الماما تعطيك واحد. روح الماما كافي. سولف رحمة الله. خلينا قريبين احمد، لا تظل تنبر وحدك وتشرد لا وين لحق ايش يدار؟ طيب انت. Stay behind us. The bunker door should be hidden just inside this tunnel. We need to get you inside. يلا. The door should be on the left. Wretches have taken shelter from the cold. اي هذا سعبطناه. تعال وين الضابط؟ وين الضابط؟ واحد ضابط، واحد واحد واحد، صوت واحد. تسمع صوته؟ ما اسمع صوته. اسمعه اي. I don't know. I was showed only blueprints for the mission. بي. اوه هذا اللي يركض. Of course, can't reveal our secrets. لا لا لا. هذا الثاني شو يسوي؟ شو خيمنا هذول؟ يا اجت زبايل وياه. هاي وراني، زبايل وراني. ها وايد عليكم صايب احنا نفوز؟ والله انا اقول منا ونسحب. منا واسحب اقسام. حمودي هاي ارواحك. You guys have trains down here? ارواحك نقصت من وراي، انا ارمي شعامي شامي ترى. لا مو انا كل ساعة رايح وغاد. تعال منا منا، اعتقد نزول هذا. يا طلق خلص. هذا ما ادري شنو بالله. مسدس. ها ذاك طلع، ذاك قدامنا طلع. على يدك اليمين طلق، لا تصعد لا تصعد، على يدك اليمين طلق. ها تعال. هذا هنا واقف يم معنا. راح شو اسمه تجي علينا وجبة، لازم نحصن دفاعاتنا. عالج عالج وخذ روح، عالج وخذ روح بسرعة. We need someone on every entrance. وكذا نروح. لازم نحميها. بس اريد صناديق طقاعة شلون؟ اي voltage. اي مو انا دست عليه. يا ولد ما دايس. لا بربك بعدني ما حاط هاي مال كهرباء. واو ايش سويت؟ يا اجوا من هناك. شو هذول؟ بي بي والله انشال برماني. اجى عملاق، اجى عملاق ثاني. همزين لحقت اسوي الكهرباء باللحظة الاخيرة. ولك شوف الزبالة اللي جتك من هنا. تشبيه سلاح بالقنابل. طيح الله حظك حموده. طلق خلص وروح اخلصك. وين ال screamer؟ One dead screamer. هاي دوشكي فوق ولا ادري بيها. من ذاك هو شفته. ما اساس انا شفته. ما اساس تستخدمته. وراك. شنو يمي؟ وهو عندك. انفتح الباب ايه. بس هسه اريد اروح يعني. اروح عنده انا اروح اطيح. والله ما اطلع لما اخذ الطلق. انا هم اوقف لحظة خل ارجع اخذ الطلق. خلاص طبعا لاعب خوش. والله مو قلت لك الله ما يسع باجر. وين صار؟ فوق صعدوا. وين واصلين؟ تعال هذا اسلحة وقناصات وما محتاج. تعال اخذ هذا القناص. من هاي الجهة جوي. تي. هاي شنو؟ هاي sniper هذا ما يفيدني. بس اي sniper مو قنابل يضرب يفيد بالتجمعات. لا مو هذا القناص. ايه. Get in here. ولا استخدم ارواح. ارواح؟ ايه. خليني ادوس الدقمه. والله بيكم رمانه هسه هنا. The guns have been modified to identify the heat signature affected. I do love technology. بالزومبي. بس هاي حتى احنا ترمي لازم نسيطر عليها. والله ما دام حمر لو خضر ايه لو زرق قصدي شو اسمه. بس يلا خليه خوش مكان. عشان صاير هنا. والله We're vulnerable from above. We've got a ball. هو هذا العملاق. ايه. ارمي على راسه والب ساعة يموت العملاق اذا ترمي على راسه. والله. على بطنه. ما تشوفه هو لابس زي مال دفاع ولا شغب. ذاك واحد. هاي خطتني خرب ان دير بالك. شنو هاي؟ هاي دوشكي. فوق سووا بدمي. ايه شلون هسه نتجنبها؟ زومبي التموا عليه من ورا. ولا قمت العب وياهم كراسي كلها تشيل هي. خرب ان شلون ويا هاي البكته. اي فلشه صاحبنا عاشت ايدك شو ما قبل رمانه. انا شمرت رمانه. ها عاشت ايدك تفلشت. ما مصدق وايد يسوي لك انجاز. والله العظيم ما شفت زومبي طفر. هذا سلاح يا اللي يريد. لا الثول مو رمانه وخر. بارك الله فيك. تقعد تدوس اسمه دستي. بارك الله فيك. اي ارواح تعالوا تعال خذ روح انا وياك خلينا ناخذ ارواح هو بس انا وياك متضررين. وين؟ هاي هنا. ماكو ارواح. هاي صندوق يمه شو السالفة؟ والله لا ياخذها غير واحد. يلا راح ادوس الدقمه. اوقف دقيقة خلينا نشوف لنا سلاح فرقاع. The lift is coming. على ما يجينا مصعد. Screamer كتلة هذا. Where's the goddamn lift? Give me a second. ولا كفر ذولا كلهم وراي. يلا اجري مصعد، تعالوا. Something is here. I can feel it. تعالوا. او دباك دوشكه دوشكه، لا تعبون لا تعبون دوشكه. اوه وين هدول؟ شلون هدول؟ ها يا هنا. انا شمت مالي. ها انت مني؟ ما جت بيها. وخر اوقف اوقف، فلشت. هاي فلشت. هذا ما متفرش احسن، شوف شلون بالجنب من ورا. بي صعدين اخوي، مو منه. You are rat food now. تعال اخذ ارواح هاي. Reloading here! Here. Take a look at this. تعالوا وراي. هاي هواي اماكن ماكو ارواح طقاعه. ما اخذت انت ارواح. اي هاي لقيت ارواح، انا جاي بحوش بالاماكن. والي عندك انت من قلت لي اخذ ارواح. هاي ارواح، تعالوا. Must be something. وينك؟ تعالوا. اشيتك عليها. هذا الثانية. هاي بكيس وخل. اي اخذها. Reloading. اوقف، تعال خل ازرع هاي الارواح وانتم فولوا من عندها، اخذ من عندها. لا تاخذ هاي الارواح، اخذ من هاي بالقاع. زرعتها انا. That's good. وانا راح اخذ هاي اعالج بيها شو اسمه. Look over here. Oh, that's better. ها لحظة وينك؟ هاي تعالج عن فول. Okay, I'm good. بس هاي بكيس تضوج حمود. اي هاي breaching charge، لحظة هاي breaching charge، اكو باب فشي يراد. اكو مساع باب لقيتها يمكن فجر بيه هذا. ولا فوق هذا. ها فوق؟ اي اعتقد فوق، مو هنا. اي يمك هاي هنا يمك. ها هذا لقيته. هذا هذه. يلا تعال. يا ارجع حمود ارجع. غير ماي. تعالوا هاي ما ادري ايش لقيت هنا. شنو الاصوات هاي؟ يا ابن النقس. Take a look over here. Take down the bull. Give me a second. يا ابن النقس صعدنا هذا. Next one is انا فلت بيك السيارة. تعالوا ذيك ارواح، تعالوا اخذ ارواح، اخذ ارواح. There's a med kit here. ولك هاي بيك السيارة هنا اثنين ما اقدر. صعدنا ترى طاح، ديروا بالكم. ساعدوه. Excuse my cold hands. Break time. خل واحد ياخذ ذيك الارواح. All clear. يلا صعدوا. تعالوا هاي شو اسمه. Look over here. لا هذا القنابل هذا. ايه هاي يمكن صاحبنا ويانا ما يعرف شو احس، ما يدل. اسود. Reloading. يا تعال منا تعال منا. هو انا طلع قبل وقلت تعال منا. هاي ايش بيها؟ هذا جاي يلوت. ولك والله بي كيسه ترعد رعد حمودي. Nobody does بي. عشان Thank you. وين شال اللاعب هذا؟ اوقف خلي اساعد اوكسانا. شنو هاي؟ بس 85 طلقه. هاي صاير هنا. Regroup in the lab. Smashing it. ال lab، روح للمختبر. More coming. Get to the next room and trigger the console. Quiet. We can sneak through. كافي اذا انفتح بالعكس. يلا راح ادوس دقمه انا. You think a glass door is going to stop them? راح يسوي عليهم اختبار. Stop them. هسه تحولون وحوش حمود. The chamber was a makeshift testing lab before they all turned. A quick and merciful اي جاي يطيحون. يلا نفتح الباب، تعالوا. Seconds is all. يابا هذا ورانا. That's the mixing chamber. You're nearly there. Be quiet. الطلق ماكو شيء الا هو. ما يجي صاحبنا، ايش بيه مطفي فوق؟ اجوا اخيرا. وين رابع؟ هاي البنية هذا ما بس ارواحها كلش تعبانة. اي يزرعوها. انا خلينا نعطيها روح امرنا لله. That's good. Does anyone ما have عندي. medicine? المشكلة مو ذكية، مو ذكية حتى تاخذ. والله خلي اشتري لها، اذا Take اشتري a ما look over تاخذ. here. خاف كمبيوتر. Shh, اي quiet. كمبيوتر مو ذكي يا مستاخذ، شو اقول لك؟ ها تعال دقمه قاعد ندوسها يا حظي. ما عنده No 56 expense طلقه. was إيه. spared. عالج بيها الكمبيوتر. Center of death. لو طب حمس شو تقول؟ At the center of هو the room is الكمبيوتر the أنا console. عارف. Activate it to start the يلا انا راح ادوس الدقمه والله يستر. لا لا قبل الدقمه خلينا نزرع، او ما اقدر، خلينا نزرع. It started up. Okay. Five reactors هاي قاذفة. must be combined in the correct نعم، حتى طلق ما مات. the agent. I will tell you تبي الزومبي اللي جانا حمود. and when. والله لا يراوي. لا، شنو هاي؟ تاخذ ابقانا هنا. يا عوا شنو الزبايل هاي؟ صار دغشه ثاني. قول مقصر وياك. ابد. او هم العملاق. يا عملاق عندي بي كيس. اوقف لك شنو الزبالة هاي؟ اوقف اوقف اوقف. Activate B console. وين هاي الدقمه؟ B console وين صاير B console؟ It's valve B. ال B وين صاير؟ هذا ال B. حموني حموني على ما شو اسمه. يلا Valve is open. بس فرش فرش هاي حتى لا يصعدون. اي هذول قاعد نكتهم. ايش مقوم انا؟ وايد هذول جاي يصعدون. اوقف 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 اوقف. Activate E console يقول. ها شنو؟ وين ال E صاير؟ هذا ال E. The valve is open. شفتوا شو شمرته؟ حمودي شنو هو؟ شفتوا وين شمرته؟ ما انتبهت له، لا. عملاق. انا ادوس الدقم وانتو دخل ويانا لاعب رابع. اي نعمه. بس من دخل اواحد قبل ازدادت. شفت الوحش الكبير اللي سويت فيه؟ طقيته دفره شمرته من فوق. Activate A وين صاير A بالله؟ الطلق وين حمود؟ خلص الطلق. خلي واحد يسوي activate لل E. اي هاي automatic turret، خلي ازرعها هنا. حرف اي وانا اي ذاك، خلي اروح له. صار علي هذا. كتو. تعال ساعدني. انا عالي ثاني. عوالي جونا، دير بالك. هاي بمشي. Find C. C وين القاه؟ خاطر الله. خلي شوفت. هاي ارواح. طحت خرب انه عد لقيت ارواح. ها هاي ال C يمها انا. تعال والي مو فعل ال C. تعال يم مو فعل ال C. او غير يفول ال PKC خرب، اختار ال PKC. وينك؟ عدلنا هذا الشريف. بقى بس وحده بعد رابعه. Find K1. انا ما خليهم يساعدون. يلا يلا انا راح افعل K1، ذاك K1. فعلته. انا عاد اقول PKC يا ابو خير. يلا فعلوا ال activate central عندي شنو؟ قل له لوش. بالواسطة. هذا غاز عندك في الزومبي. Thanks to you, in 6 months it'll be safe to take our city back. يلا اخوي، ايش بيها اليابان حلوة مو؟ حبو.